السلام عليكم خوتي وخواتاتي متتبعي امينه الشاو. بحالي بحال خوتي المسلمين كاملين، انا درت الصابلي ديالي ان شاء الله اللي غنستعد به العيد. بغيتو تعرفوا الطريقه باش حضرت هاد الانواع ديال الصابلي؟ تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر وان شاء الله ينال الاستحسان ديالكم وفرجه ممتعه. هزيت هاد ليمون هادو اللي بحال ديال البلاستيك ماشي السيليكون. عندي هنا هاد الشكل فيه شكل قلب فيه بابيون ومحفر. شديت البابيون دوبت الشكلاط البيض، انا كنستعمل نوع كالا اللي كيجي زوين في الحلويات، دوبته درت البابيون هي الاولى. دابا غادي ندير بالشكلاط الابيض، دابا غنشد الشكلاط الاسود ونعمر به هذاك القلب باش نكملو باش يجي موتيف ديال قلب في بابيون في الابيض وهو في النوار. شديت هذا الشكل هذا، شديت لي فروي كونفي وزعتهم عليه وغنشد الشكلاط الابيض وغادي نفرغه في هذاك الفراغ اللي تيكون تمايا، ندير فيه الشكلاط الابيض. وهذاك المول الاخر حتى هو غادي ندير فيه شكلاط اسود وموف. المهم غادي ندير هاد ليمون هادو غادي ندير فيهم الوان اللي بغيت والشكل اللي بغيت باش نزوق بهم هادوك لي صابلي ديالنا. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمكونات اللي كنحتاجو في هاد الصابلي، عندي هنا واحد ربعه ديال الزبده مارغرين تكون بحراره ديال المطبخ، يعني تكون ساهله انها تخدم لينا، متكونوش دايرينها في الثلاجه من قبل. عندي تما واحد 3 تاع البيضات حتى هما بحراره ديال المطبخ، يكون الحجم كبير شي شويه. عندي كاس ونص ديال العنبه ديال السكر حبيبات سنيده. عندي كاس ونص ديال الزيت المائده. عندي هنا واحد شويه قولي تقريبا نص كاس ديال الكوك حمرته من قبل، حتى هو كيعطي واحد المذاق هائل لهاد الصابلي. عندي هنا الطحين ديالي هذيك الساعه غنشوفوا شحال غادي يكفينا. عندي هنايا الناطه كنستعملها في الصابلي. عندي الجليكوز حتى هو غادي نستعمل واحد المعلقه فيه. نبداو دابا على بركه الله. غادي نضيف سكر حبيبات لهاد ربعه ديال الزبده وغادي نخدمو مزيان. انتما شتو كي قلت لكم ملي كتكون خارجه ديجا من قبل من الثلاجه كتكون سهله انها تخدم. وغنبقى ندير مره بوز باش ما يجيش الفيديو طويل. غادي نخدم هاد الزبده ونتلاقى معكم. انا من هنا من بعد ما دخلت هذيك السكر حبيبات في الزبده ديالي، دابا غادي نبدا نضيف البيض وحده بوحده. هنا راني ضفت البيضات ب3 بهم، غادي نخدمهم مزيان مع هاد الزبده والسكر حبيبات، غنخدمهم مزيان تتشكل ليا واحد الكريمه كتكون منسجمه. وديك الساعه غادي نبدا نضيف ليها الزيت حتى هو. انا غنخدمها مزيان. اللي بغى يدوزها حتى في مولينكس راه يمكن ليه يستعملها في مولينكس، راه دغيا كتجمع هاد الزبده مع البيض مع السكر حبيبات والزيت. راه كاين اللي كيخدمها في مولينكس تسهل القضيه شي شويه، ملي انا نخدمها غير بيديا. نكمل ونضيف ليها الزيت ونخلطهم كاملين ونتلاقاو. انا هنا راني خدمتها، غادي نبدا نضيف ليها الزيت ونطرب. هاد المرحله خدموها مزيان، خدموها بلا ما تردوا، غير خدموا
وطربوا هاد الزبده مع هاد المكونات كامله، حيت ملي غتجي المرحله الاخيره نتاع ملي غنبداو نضيفوا طحين، ما غاديك الساعه غادي نبداو غير نجمعوا القياس ديال الطحين مع هاد الخليط. مي دابا غير خدموها مزيان تتكون بحال شكل خام. الا جبت لكم الا درتوها في مولينكس غتكون افضل وغتسهل عليكم المهمه، مي انا ما استعملتهاش. دخلت فيها داك كاس ونص حتى هو ديال الزيت. كنكمل هذه الطريقه، هذه الطريقه المعتمده عندي انا في الصابلي. كتبقى مساله ديال النكهات، هذيك الساعه كلها كيضيف النكهه اللي بغا. انا كنضيف غالبا النكهه ديال الناطه. هنا غادي نضيف كذلك شويه ديال الكوك كما قلت لكم محمر، ونسيت ما قلت لكمش واحد المعلقه كبيره ديال الشوكولات الحلو اللي كيوحد لينا اللون ديال هذا الصابلي. الشوكولات البودر كيعاون هذا الصابلي باش يشد اللون موحد. نسيت انا ما قلتهاش لكم، انا حتى هو غادي نستعملو. هانتوما كيشوفوا راني دخلت فيه داك الزيت. نخدمو مازال واحد شي شويه، نخدمو شي شويه ونطلقها. هكا انا بغيتها تكون على هذا الشكل هذا، تكون بحال شكل كريم. دابا غادي نضيف واحد العاشق كبير ديال الكليكوز. خاصني نحبس حيت لا ماشين خدماها. هي معلقه ديال الكليكوز، هي غنضيفها نخدمها، ونضيف معلقه صغيره ديال الناطه حتى هي نضيفها ونطلقها. عندي لا ماشين خدامه وغادي تبرزدكم. انا هنا راني ضفت هذيك العاشق كبير ديال الجليكوز، درت معلقه صغيره ديال الناطه. غادي نخدمهم مزيان ونضيف لهم هذا الكوك اللي محمراه، وغنضيف واحد جوج معالق ديال الكاكاو حلو، وغادي نبدا نخدم الطحين ديالي. من بعد ما ضفت كما قلت لكم هذوك المكونات، ها هي معلقه كبيره ولا حتى المعلقه ونص ديال الشوكولات حلو بودر كما قلت لكم، حتى هو كيوحد لينا اللون. غادي نضيفو هو ونضيف هذيك الكوك اللي محمر والطحين ديالي. ومن بعد ديك الساعه غنخدم العجين مزيان، ماشي ما نخدمهاش نعجنها، كنجمعها غير بالاصابع ديالي. المهم انا غادي نسجل معكم هذه المرحله. بالنسبه للقضيه ديال هذا الكاكاو وداك الكوك محمر، الا بغيتو تكملوا تجمعوا العجين، تخليوها شويه مرخوفه وتقسموها كل وحده تنسموها بشكل يمكن لكم ديروها. انا هنا فضلت جمعت هاد الاضواء كلها، هاد المذاقات كلها جمعتها في عجين واحد. انا دابا ضفت الشوكولات ديالي بودر، ها هو الكوك حتى هو محمر ضفتو كما قلت لكم. غادي نبدا نضيف الطحين ديالي، غنجمعهم نبدا نضيف الطحين ديالي. انا هنا بديت كنضيف الطحين كما قلت لكم، كنجمعو بهذه الطريقه بحال هكا غير بالاطراف ديال الاصابع ديالنا بحال هكا، بلاتي ندير بوز. كنتصامر بهذه الطريقه، كنجمع العجين ديالي. هانتوما باقا مرخوفه، انا باقا كنزيد الطحين حتى من بعد نقول لكم شحال امتى غنحبس. الوقت اللي الطحين ما يبقاش يشرب، الخليط ما يبقاش يشرب ليا في يديا، ديك الساعه غنعرف راه صافي بارك عليه من الطحين. كنستمر بهذه الطريقه هذه هكا، كندخل الطحين في العجين بلا ما نعجنها، غير كندخل فيها بحال هكا. كنستمر باقي خاصني نزيد الطحين ديالي. انا غادي نكمل نجمع العجين ونطلق معكم. العجين ديالي ها هي راه جمعتها. شو قلت لكم ملي كتشوفوها ما كتبقاش تلصق لكم في يديكم، هذيك الساعه عرفوها راه تجمعات. هذا هو القوام ديالها، كتكون على هذا الشكل هذا. غادي نلولبها ونقسمها على التشكيله اللي بغيت ندير. انا وقيلا غادي نستعمل 1 2 3 4 اشكال اللي غنستعمل. 4 الاشكال اللي غادي نستعمل. غادي نقسمها على 4 الكويرات ونبدا نسرح فيها مباشره، ما تنخليها لا تطلق لا ترتاح لا حتى شي حاجه، باسكو ما نديرش فيها لا الخميره لا والو، كتكون على هذا الشكل هذا صافي. غادي نقسمها على 4 الاجزاء كما قلت لكم
ونبدا ديك الساعه نطلق فيها. من بعد ما طلقتهم كنطلقهم بهذه الطريقه هذه كما قلت لكم، راه كلشي ولا كيعرف هذه الطريقه. كنطلقوهم بين جوج بلاستيكات، كيكون السمك ديالهم رقيق حيت صابلي سورتو اللي كيكون غنلصقوا وحده مع وحده تيكون السمك ديالها رقيق، يعني خاصنا نرقوها. دابا غادي نهز هاد البلاستيكه ونشد، غنبدا بهذا المرشم هذا، غادي نبدا نطراسي المرشم ديالي بحال هكا. سمحوا لي كنطراسي بهذه الطريقه كما كتشوفوا هنايا. كنشد المرشم كنضغط عليه وكنطراسي. غنشدهم ونحطهم في اللاطه ديالي تنكمل هذا النوع اللي عندي، ونتلاقاو باش تشوفوا النوع الثاني. بالنسبه لهذا الشكل هذا ها هو قطعته وستفتو في اللاطه ديالي اللي غندخل الفران. صوبت هذا الشكل هذا حتى هو ديال القلب، حتى هو قطعته، حتى هو نستفو باش ندوز للشكل الاخر. الصابلي ديالي من بعد ما كملته في الطياب وجدت التشكيلات كاع اللي غادي نحتاج، استعملت هذا اللي بحال شكل قلب، استعملت هذا راه وريتكم مربع، استعملت هذا نفس سميتو غير هو كتكون فيه هنا هاد الخويه هنا هاد الفراغ، استعملت هادو كيجيو بحال البوشونه ديال القرعه ديال المناضه، استعملت هاد الشكل هذا اللي كيجي بحال هكا، صافي هادو الاشكال اللي استعملت كما قلت لكم. هذا والمربع اللي سامبل والقلب، وكيما شفتوا هذا السمك ديال لي صابلي ديالي كلهم شدوا فورمه واحده، يعني ما كاينش شي عوج شي معوج. نتوما تيجيو هكا رقيقين ومقادين صافي. بالنسبه هي الكميه اللي خرجت لي كميه وفيره. بالنسبه للشكلاط انا وجدته من قبل، وريتكم كاين هادو مصوبه هذا الشكل هذا اللي تيكون هكا خاوي في البيض وفي الاسود. استعملت هذا الشكل هذا ديال قلب البابيون في بيضه، استعملته بابيون فيولي، استعملته هو بحال في الغوز والبابيون في الكحل ها هو. وهذاك الشكل الاخر ديال اللي كنتكم فيه اللي كنت وريتكم قبل في الفيديو اللي صوبت في الاول، هما ما بغيتش نهرس، خفت يتهرسوا ليا مع داك في القياس، راه هما تنوصل لهم ونوريهم لكم. دابا غادي نوجد باش غادي نلصق تعليكه ولا كل واحد كيفاش يقول. اول حاجه باش غادي نلصق انايا هاد لي صابلي غادي نستعمل معلقه كبيره ديال ناباج وجوج معالق ديال الكليكوز، جوج معالق ديال الكليكوز ومعلقه كبيره ديال ناباج. ناخذ معلقه نديرهم شويه فوق البوطه حتى يطلقوا ليا. هانتوما الكليكوز كنستعمل معلقه نيت كبيره الاولى، والمعلقه الثانيه نجيب معلقه اخرى باش نهز بها الناباج، الاخرى غادي نديرها فوق البوطه وغادي تطلق. الناباج راه هو مطلوق راسو، ها هو معلقه كبيره ديال الناباج ما عمرتهاش صافي. ندوزهم فوق البوطه يطلقوا شي شويه باش نبدا ندرسي بهم الحلوه ديالنا. هادو نشعل ليهم ونحبس الفيديو. عندي هنايا
كما كتشوفوا لي فروي كونفي غادي نشدهم ونقطعهم طريفات صغار. هما ديجا مقطعين، كاين الكبار نقطعهم. عندي اللوز افيلي ديالي غادي نحمرو، حتى هو غادي نحتاج اللوز افيلي محمر. وعندي اللوز كونكاسي حتى هو غادي نحمر ونوجد هادشي كامل نحطو ونكملو. ها هو اللوز كونكاسي حتى هو غادي نديرو في هاد المقيله نحمرو، ما غاديش ندخلو الفران باش ديال الوقت، حتى هو نحمرو. بالنسبه لهاد الشكل اللي هو دائري كنشدو من الجهه اللي دايره هذاك تلصيقه اللي صوبتها، اللي كندير فيها، اللي درت فيها الناباج الجليكوز، وزدت فيها واحد الملعقه العسل. غادي نشد واحد الدائره من دوك الدوائر اللي صوبت ديال شوكولات اسود. نجي نحط هادي، كنشد واحد شويه ديال لي فروي كونفي بهذه الطريقه، كندير واحد شويه، نحاول نهز الالوان كامله، صفر خضر احمر بحال هكا، ونزيد واحد شويه ديال اللوز افيلي بحال هكا. كيعطينا الديزاين بحال هكا كيجي. بالنسبه لهادو اللي دايرهم على شكل قلب حتى هما ما كنهزهمش بهاد الجهه، كنهزهم من هاد الجهه الاخرى، كندير فيهم شويه ديال ديك التلصيقه، نحاول ندير الجناب حيت الجناب غندير فيهم اللوز كونكاسي. كندير فيه واحد نقلب بحال هكا، وكنفندو في هاد اللوز اللي عندي هنا كونكاسي اللي حمرته بالطريقه هادي. كنحاول كاع الجوانب اللي فيهم هذيك التلصيقه نديرها فيهم هكا. كيجي على هذا الشكل هذا، خاصني هذا الشكل كيجي بحال هكا. كنحطو حتى هو على جنب. بالنسبه لذاك الشكل اللي طويل اللي هو عنده بالله هو هذا، كما قلت لكم كنشدو عليه، كنخلي هاد الجهه اللي محمره مزيان، هاد الوسطانيه الدخلانيه حتى هي كندير فيها ديك التلصيقه هاد الشكل هذا. وهما دوك لي موتيف اللي كنت صاوبت ديال الشكلاط اللي درت فيهم لي فخوي سيك كيجيو بحال هكا، كنشدها وكنلصقها بحال هكا. لا الطريقه كيجي. انا راني بديت كنصاوب، ها هما الشكيلات ديالي، وباقي ليا هذاك اللي في البيض حتى هو غادي نشوف شنو ندير ليه. هادو حتى هما باقي ليا، هادو حتى هما غادي نشوف شنو غندير ليهم. غنكمل ونتلاقى معكم. مهم لي ديتاي كلهم انا قلتهم لكم، نتلاقى معكم باش نشوفوا الاشكال كامله. باقي هذا الشكل هذا دابا نوريكم حتى هو غادي ندير فيه واحد التلصيقه في لون احمر، ونتلاقاو باش نوريكم الاشكال كامله. ملي كملت الحلوه ديالي في الدريساج استفتها في هذا البلاطو. بالنسبه لهذيك اللي درت فيها الوريد قلوبه في ديك المول ديال البلاستيك، ديموليتها منهم ودرت هذيك التعليكه، لصقت كل شكل صابله ديال القلب مع شوكولات ديال القلب. بالنسبه لي جاو دايرين حتى هما، درت لهم واحد التعليكه اللي كتبان لكم لون احمر، هذيك دايره فيها الشوكولاط الابيض ومعلقه ديال الجليكوز، نكون شي 10 حبات ديال الشوكولاط الابيض ومعلقه ديال الجليكوز ومعلقه ديال العسل. هادو ودرت فيهم لون احمر. هادو راه زوقتهم بلي فروي كونفي و لي زامون ديفيلي. هادوك درت لهم في الجنب لي زامون كونكاسي. الاخرين اللي كنت صاوبتهم في داك المول راكم شفتوهم. جيت نهادو درتهم غير لصقتهم بهذاك التعليكه اللي صاوب ديال الجليكوز والنشا ومعلقه العسل. درت فيها هذوك الخطوط
هادو اللي كيجيو مطقوبين فيهم هذيك المربع، درت فيهم حتى هما لي فروي كونكاسي ومع نو لي فروي كونفي مع شويه شكلاط الابيض. هادوك ديت وجبت الشكلاط غير بواحد الكاريط، ما عنديش هذا شي يقولوا لي البوش، ديت غير بكاريط صافي. هذا هو الصابلي ديالي اللي صاوبت، خرج ليا هاد الكميه اللي درت ديال الطحين وهذا الشيء كامل، غتكون خرجت ليا حساب شي 3 كيلو ديال الصابلي. حتى لهنا تنقول لكم اعزائي المشاهدين ومتتابعي امينه الشو، كنتمنى ان الصابلي ديال اليوم الى الاستحسان ديالكم. ما تنساوش كما العاده دعمونا باللايكات ديالكم وبارطاجيو القناه ديالنا بالاهل والاحباب، والفيديو ديالنا اللي عجبكم ديروا لنا دي كومونتير يكونوا زويونين، وشكرا لكم على ثقتكم اللي واضعين فينا. تنقول لكم احبابي وصحابي وخوتي تلاقاو في فيديو اخر، وان شاء الله عيد مبارك سعيد بسلامه، الى اللقاء، فرجه ممتعه.